هلو لما أنتي مشترك كفلكم مشتر عوت قوي هوا كم يقرنا عوتات نخو ها كندبل كسمع لها ميستر ميستري ميستر أي كافلي مستيرهم تزكافلنا تم عوتات سوات ما تخينا خلينا إحنا العوتات اللي نهو مستر أنت زكافلنا تن حيالات هاجرات كم يقرن كم لها في تمام ما تخينا أنت دخلت هاجرات ليه في تمام ميستر سي ميستري ናይ ህይወትካ ትመርሐሉ ናይ ግልኻ ፓዝ እዩ ስለዚ ንስኻ ናይ ባዕልኻ ምስጢር ክትፈጥር ፃዓር እምበር ሓደ ሰብ ወይ ሓደ ኣካል ወይ ሓደ ዕዉት ሚስጥሩ ክነግረኒ ኢልካ ኣይትተሃንጎው ዓጃው ኢኻ ኮይንካ ትኸይድ ንዕኡ ከመይ ጌርካ ክተግልግሎ ከም ዘለካ ገይሩ እዩ ልነግረካ እምበር እቲ ምስጢር ናይ ዓወቱ ክነግረካ ኣይኽእል